هادوك من المشتريات كيف تتشوفوا، مشتريات رمضان. السلام عليكم متتبعين العزاز والغاليين، نتمنىكم تكونوا بخير وبصحه جيدة يا ربي. المهم جيت اليوم نشارك معكم المشتريات ديال رمضان كيف العادة، كيف في كل رمضان المشتريات اللي تنشاركوا. الصداع لابد منه في اي بيت مغربي تكون فيه واحد الاطفال الا وتكون فيه صداع وروينه. حنا ما شاء الله غير بنت اختي وما شاء الله غتسمعوها في الفيديو. انا الفيديو غنخليه لكم عادي، صراحة كنت باغا ندير live باش نهضر معاكم نتكلم معاكم. توحشتكم صراحة بزاف بزاف، المدة ديال 8 شهور ولا 7 شهور ما حطيت حتى شي حاجة في القناة ديالي. القناة ديالي عارفه ركود، وانتم تتعرفوا القناة من تتعرف ركود تتعرف من بعدها واحد تنغوص الى الاعماق، ما كاينش تتكون المشاهدة. قلت نشارك معكم هذا الفيديو هذا خفيف ظريف ديال المشتريات. غنبدا بحاجة اساسية اللي تتكون في كل رمضان اللي هو التمر. التمر تيكون في كل رمضان، ضروري منه. حنايا ماشي غير في كل رمضان كنا مغاربة، حنايا دائما عندنا صراحة التمر. التمر ما تيخطاش الدار ديالنا، التمر ما تيخطاش الدار ديالنا لان الوالدة تيعجبها تفطر به، ودائما صراحة تيكون عندنا التمر. ما بغيتش نقول لكم الاثمنه، بعض الحوايج غنشارك معكم في الاثمنه ديالهم، بعض الحوايج لا. المهم التمر الكحل اللي شفتو في الكرتونه كحلة راه احسن من الكرتونه الصفراء، لان احسن من الكرتونه الخضراء، لان déjà كتكوته. المهم هاد كيكس شريته من اجل التحلية، ومن اجل التحلية جلس حبيبي تما، جلس تما، جلس تما، من اجل التحلية وداكشي شريت هاد الكيكس هذا. déjà كانت باكية، عرفتو فاش تقضينا كانت باكية اخرى، ولكن الوالدة وبنت اختي، عندي الوالدة تتموت على السقاطه، الناس نتوما عارفين فاش يكبروا شوية تيوليو يحماقوا على السقاطه. هاد الطون درت، هاد الطون هذا ب 80 درهم، الطون هذا ب 80 درهم. قلت لكم غنشارك معكم بعض الحوايج اللي هما جاوني زوينين غنشاركهم معكم في الاثمنه. هذا الطون هذا فيه، المهم فيه الوزن الصافي 1000. شوفوا ما نعاودش لكم هاد الشيشة، هاد الشيشة غليظة وصراحة تجي واعرة في المذاق، تجي واعرة في المذاق. هاد الشيشة تكون زايدة على هاد الشيشة اخرى ب2 دراهم، زايدة بالاخر. هذا اصلا تيكون فيه الثمن ديالو 16 درهم معروف. هو ما عرفتش بشحال، لان كيف تشوفوا جمع لي هاد الشيء الكارطون وما عرفتش صراحة، حيت كاين من الهري وكاينه كل كاينه قضية من هنا ومن هنا، فهمتي؟ ما عرفتش الصراحة هادو صافي بشحال. هادو خديت منهم جوج، وحنايا في الدار ديالنا ما تنشربوش اتاي فيه السكر ولا قهوة فيها السكر، حتى الضياف ملي تيجيو تنديروا لهم بلا سكر صراحة، الا بعض المرات اللي شي واحد تيقول لك جيبي لي السكر، ولكن في العصير ضروري تنديروا السكر. اجي رينا الغفران، اجي خالتو اجي. هذا اتاي شريناه، هادو شعيرات، وشرينا اتاي واحد اخر ماما دارته في القرعة، عاد لقيتها دارته في القرعة، لان هاد المشتريات شريناهم في ال week-end، وما انا مع 16 وداكشي ما تنساليش باش نصور معكم فيديو. هو هذا اللي دارته الوالدة في القرعة وباقي منه، هو اصلا راه حنا ماشي هذيك اتاي، راه حيت دايرة فيها نوع اخر وما بغاتش تحطو. الصراحة زوين هذا اتاي، تيدير شي 680 يمكن 680 ولا 640، سميتو اتاي الشعب، الصراحة زوين. هذا ننصحكم به، ماشي اشهار الشركة ولا شي حاجة، راه اصلا قناتي ماشي طالعه باش ندير الاشهار ولا شي حاجة، والناس اللي تيدير الاشهار راه من طبيعة الحال تتاخذ الاشياء بالمجان. غنشارك معكم هذه، انا تنفضل هذه على اللذة، تنفضل ديال على اللذة، تجيني هذه حسن. كل واحد والاختيارات ديالو، تعرفوا رمضان تنحتاجوا الملوي بزاف، ضروري من هذا. حنايا عندنا الملوي اساسي في السحور، الملوي ديال الفران. هذا شريت باكية لبنت اختي، كلاوها عاوتاني هي والوالدة. بقى هذا كيكس، قولي هذا كيكس، نقول لهم هذا كيكس. صافي قالت لكم هذا كيكس، هذا كيكس، هذا كيكس. يلا هاكي ها كيكس. يلا سيري خدي منه، ماشي كامل ماشي كامل. المهم هنايا ما نعاودش لكم شنو طرا. هنايا دفك les bidons ديال الزيت باش تعرفوا. هذا خديت منها جوج، هذا نتوما عارفين العجينة والخبز وداكشي، خديت منها جوج. خمارات خديت 10، ولاو مسخسخين بالزيت. فباين اللي غندير، كنت غندير les chaussons دابا شوية ما عاد جيت، وغدا رمضان ونصور لكم ليلة رمضان. اليوم الاربعاء، غدا ان شاء الله رمضان، ومازال غندوشو ندوش الوالدة ونسقسيو والروينه، وعاد باغا ندير les chaussons مع stage ومع ما تتساليش نفق الصباح، عاد نجمع الدار باش نخلي الوالدة مريضه الدار مقيه وداكشي. يعني خصني نبقى نشارك معكم صراحة يومياتي من بعد رمضان باش تعرفوني معايش تنفيق ومعايش تنمشي لل stage حتى تنكمل. يعني ترد الوالدة الطاجين ولا نقي ليها الخضرة اللي كنت غدير شي حاجة، ونغسل الماعن ديال العشا ونجمع ونمشي. الوالدة هي ما يمكنش تخدمها سنيده عامت بالزيت. هذه جبتها لي كيك والحلوه، المهم هادو papier hygiénique. هاد المرة صراحة زوينة هي ودالات تتعجبني واخا غاليين. هذا الوالدة راه خدات شي حاجة. هذا انا تنستعمل هاد الموتزاريلا، هادي تتحمقني هاد الموتزاريلا تتعجبني. ثاني ده اخرى، هادي مطيشه كيك صغير صوليس. هادي maïs. اجي حبيبه ديالي، اجي اجي خالتو، اجي maïs. اجي خالتي، اجي اجي ماما خارجه. الزيت دابا هذا تيدير في الاخر 2000 بلاتي ونرجع. المهم هذه ما عرفتش في كل حانوت وشحال تدير. في طنجه تدير 60 درهم 65 دابا حاليا. هذه شحال قبل هذا الشهر هذا كنت تدير 60 درهم. مدن اخرى مثلا عمتي وداكشي عطي عندهم 75 70. فكنت خديت لعمتي حتى هي معايا. غير ما فهمتش هي كيلو نفس الماركة، غير وحده من هنا تلقاها عريضة والاخر. وكاينه راه هنايا هذا بلاتي، هذه راه عاد بديتها، هي كي دايرة ما عرفت بديتها غير اليوم. درت بها البيض، درت بها البيض، جيت ميته بالجوع. هذا الموتزاريلا البيع اختي البيع. كون عاد درت حانوت انا قلت يتقطعوا من درت حانوت. وتنقول لهم من هذا ربي يخليكم ويحفظكم ويعطيكم صحيحتكم. هاد الطون زوين حتى هو، تيكونوا فيه ثلاثة، عرفتي طونطون. دابا هذا راه استعملت منه، تتكون فيه هذه اوميغا 3، تكون ها صراحة زوين. تيجيك 420، المهم تجي 130 الحبة يعني.